سلم نفسك احسن لك. انت مطوع. سلم نفسك احسن لك، انت مطوع. رح نعد لك ثلاثة، اذا ما ظهرت رح نكسر الباب. سلم نفسك احسن لك. شو في؟ خليك خليك مطمئن. شو القصة؟ سلم نفسك. قرب قرب. شو في؟ شو عم تعمل جوا؟ نعم؟ شو بيعملوا بالحمام؟ مباشر نحن على الهواء من بعد 3 اسابيع مطاردة، انكمش معنا السفاح المدعو في زين السفاح، وهو الحمام. هلا بعد ما كنت مع العالم. سلم سلاحك. اي سلاح؟ وين في سلاح؟ سلم سلاحك. وين في سلاح؟ سلم سلاحك. اي سلاح هيدا؟ شو هيدا هيدا؟ لا مش معقول. شو عم تعمل جوا كنت؟ عم بخلع. شو عم بعمل؟ شو عم تعمل؟ شو بيعملوا بالحمام؟ شو بثبت لنا؟ شو بثبت لك؟ تعال شوي تشم الريحة جوا. شو علاقتك بالصين؟ اي صين؟ ما بعرف حدا انا هونيك. عم تسمي لي اسامي انا شو دخلني؟ شو الفردك؟ اي فرد؟ وين في فرد؟ لا في فرد ولا في شيء. شو علاقتك بكيم؟ مين هو هيدا؟ ما بعرفه انا. كيم؟ ما بعرفه. كيم؟ ما بعرفه لكيم. اي كيم هيدا؟ شو الفرد؟ اي فرد؟ وينو الفرد؟ ما في فرد ولا في فرودة. شو هالفهم البشع هاي؟ انا برفض هيدا الشيء، ما بقبل بهيدا الشيء. شو كنت عم تعمل جوا؟ عم بخلع، كنت عم شخ. المدعو في زين السفاح كان عم يستعد للهرب خارج البلاد. من وين؟ من بيت وقت الحمام؟ انت ومين كنت عم تستعد للهرب؟ مع مين؟ انا كنت بالحمام. وين في طاقة بالحمام لاهرب منها؟ شو عم تعمل؟ عم بخلع، عم شخ. زقفوله زقفوله. شو بعرفني فيه انا؟ اونلاين خليك انت منا وفينا، نحن بنكبر فيك، هي هي الحياة. شو كنت عم تعمل جوا؟ عم.